السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. غنخدموا ان شاء الله الاناليز اس ام بي سي اس 2. اول بارتي غادي نبداو بها هي لانتيغرال سامبل. غنخدموا جميع الطرق باش اننا نخرجوا لانتيغرال كيف ما بغى يكون، ومن بعد ان شاء الله نخدموا تمارين مختلفه ونخدموا التي دي، وان شاء الله نخدموا لي زيكزام. اول طريقه عندنا هي لانتيغرال باغ بارتي، يعني المكامله بالاجزاء. امتى كنخدموا لانتيغرال باغ بارتي؟ كنخدموها ملي كيكون عندنا جوج ديال لي فونكسيون، يعني داله في داله. عندنا هذه هي القاعده يو بريم في في كتساوي لانتيغرال يو بريم في في كتساوي يو في في ناقص لانتيغرال يو في في بريم. دابا هنا بقى عندنا المشكل، اين هي اللي كنعتبروها ان داله كنعتبروها يو بريم، وان الداله اللي كنعتبروها في. اللي كيسهل عليا الاختيار هي هاد الكلمه البيس، هي اللي كتسهل عليا الاختيار. هاد البيس كنديتيرمينيو بها في، يعني نحدد بها في. هاد البيس شنو كتعني؟ كتعني الارك طونجونت، ارك كوسينيس، ارك سينيس، ارك كوس ايبربوليك، ارك سينيس ايبربوليك، و ارك طونجونت ايبربوليك. الالين واللوغ. بي يعني بولينوم ما كيكونش فيها الجذر وما كيكونش فيها الكسر. كتعني الاكسبونسيال، و اس هي السينيس والكوسينيس والطونجونت، الكوس ايبربوليك والسينيس ايبربوليك والطونجونت ايبربوليك. غنخدمو اكزامبل. عندنا اي كتساوي لانتيغرال، نديرو من 0 ل1 ديال اكس اكسبونسيال اكس ديدو اكس. هنا غنعرفوا راسنا اننا نخدمو بلانتيغرال باغ بارتي، حيت عندنا جوج ديال الدالات، عندي اكس وعندي اكسبونسيال اكس، يعني بولينوم والاكسبونسيال. قلنا هاد البيس كنديتيرمينيو بها في. ها هي كنديرو هنا في، كنديرو الفوق اي بريم وتحتها في. هاد اي بريم كنديرو المقابل ديالها الاصليه، حيت عندي هنا اشتقاق ندير هنا الاصليه، وهنا عندي في ونديرو المقابل ديالها اشتقاق. هاد الانتيغرال عندنا اكس و اكسبونسيال اكس، يعني هاد اكس هي بولينوم بي، وهاد يعني اكسبونسيال هي غنشوفوا شكون غيسبق لينا، واش غتسبق لينا البي ولا تسبق لينا غنمشيو البيس البيس، ها بي وها يعني بي هي اللي سابقه، دونك في غادي نعطيها البولينوم، في غنعطيها البولينوم. عندنا هنا البولينوم هي اكس، يعني شنو بقى ليا الاكسبونسيال، غنعطيها الاي بريم اكسبونسيال اكس. دابا هاد اكسبونسيال اكس اي بريم كتساوي اكسبونسيال اكس، غنديروا الاصليه ديالها. الاكسبونسيال الاصليه ديالو اكسبونسيال مثلا اي دو اكس، الاصليه ديالو هي كنديروا 1 على الاشتقاق ديال هذا، يعني 1 على يو بريم في نفسه في اكسبونسيال يو دو اكس. يعني اكسبونسيال اكس بغيت الاصليه ديالها كندير 1 على بريم ديال اكس، يعني 1 على اكس بريم، و اكس بريم هي 1 في اكسبونسيال اكس اللي هي اكسبونسيال اكس، و في كتساوي اكس. غنشوف الاشتقاق ديالها، يعني غندير الاشتقاق ديال اكس، والاشتقاق ديال اكس هو 1. القاعده شناهي؟ هي يو في في، يعني ها يو وها في، يعني يو في في هذا في هذا ناقص يو في في بريم، يعني يو في في بريم ناقص هذا في هذا. دونك اي غادي تساوي هذا في هذا، يعني اكس في اكسبونسيال اكس، وكندير ليبور اللي هي من 0 ل1 ناقص لانتيغرال من 0 ل1 في اكسبونسيال اكس في 1 اللي هي اكسبونسيال اكس ديدو اكس، ياك؟ دونك اي كتساوي هي اكس اكسبونسيال اكس من 0 ل1 ناقص، وعندنا لانتيغرال من 0 ل1 ديال اكسبونسيال اكس. وشنو هي الاصليه ديال اكسبونسيال اكس؟ قلنا هي نفسها، يعني هي 1 على اكس بريم، اكس بريم هو 1، و1 في اكسبونسيال اكس هي اكسبونسيال اكس ناقص اكسبونسيال اكس من 0 ل1. دابا غادي نبدا نعوض. اي كتساوي، ملي كنبدا نعوضو بهذا الفوقاني هو الاول، كندير ناقص وعاد كنعوض بهذا التحتاني، غنعوضو ب1. اكس كنعوضها ب1 اللي هي 1، اكسبونسيال اكس هي اكسبونسيال 1، هي اكسبونسيال 1 ناقص، كنبدا نعوض عاوتاني بالزيرو. اكس غنعوضها بزيرو، زيرو في هاد الشيء تعطينا زيرو ناقص، نعوض عاوتاني هنا بالواحد اكسبونسيال اكس غنعوضها بواحد هي اكسبونسيال 1 ناقص، ونعوض اكس بزيرو اللي هي اكسبونسيال 0. اي كتساوي
اكسبونسيال واحد اللي هي اكسبونسيال ناقص اكسبونسيال، والناقص غيدخل ليا على هاد الناقص هادي غتولي عندي زائد، و اكسبونسيال زيرو اللي هي واحد. هذا غادي يمشي لينا مع هذا، دونك اي غتساوي لينا واحد. دابا غادي ندوزو للمثال الثاني. عندنا اي كتساوي لانتيغرال من 0 ل 1 ديال ارك طونجونت اكس دي دو اكس. هنا ما غاديش نعرفوا لانتيغرال ديال ارك طونجونت الاصليه ديالو، يعني شنو عارفين حنا غير الاشتقاق، يعني ارك طونجونت اكس الاشتقاق ديالها هو واحد على واحد زائد اكس او كاري، وانما الاصليه ديالها ما عارفينهاش. دونك هنا غادي نديرو لانتيغرال باغ بارتي، يعني داله عندنا داله في داله، يعني هنا راه كاينه واحد لواحد، يعني داله في داله. الواحد راه بولينوم بي، والارك طونجونت اللي هو ا، يعني داله في داله. دونك هنا غنديرو لانتيغرال باغ بارتي. شنو كنديرو هنا؟ كنديرو اي بريم، وكنديرو هنا في، و اي بريم يعني اشتقاق كنديرو المقابل ديالها هو الاصليه، وهنا عندي اي عندي في كندير الاشتقاق. قلنا عندنا البيس كنديتيرميني بها في. دابا هنا غنشوف شنو غيسبق ليا، واش بي ولا ا. عندنا بولينوم وعندنا ارك طونجونت، بي ولا ا، ها ا وها بي، يعني شكون اللي سابق ليا؟ ا. دونك في غادي نعطيها ا، يعني في هذه غادي نعطيها ا، يعني نعطيها ارك طونجونت اكس، و اي بريم غادي نعطيها واحد. دونك واحد غنشوفوا الاصليه ديالها اللي هي اكس، و ارك طونجونت شوفوا الاشتقاق ديالو اللي هو ديجا كتبناه، هو واحد على واحد زائد اكس او كاري، واحد على واحد زائد اكس او كاري. القاعده قلنا كنضربوا اي في في وكنقصوا منها لانتيغرال اي في في بريم. دونك اي 2 هي المثال الثاني كيساوي لينا هي اكس في ارك طونجونت اكس في ارك طونجونت اكس من 0 ل1 ناقص لانتيغرال من 0 ل1 ديال اكس في 1 على 1 زائد اكس او كاري، اللي هي اكس على 1 زائد اكس او كاري دي دو اكس. هادي غادي نعوضو بواحد ونديرو ناقص ونعوضو بزيرو. بقى عندنا هنا هاد الانتيغرال حتى هي خصنا نخرجو الاصليه ديالها. عندنا اكس على 1 زائد اكس او كاري خصنا الاصليه ديالها. الا شدينا هادي درنا لها اشتقاق، واحد زائد اكس او كاري، اشتقاق د واحد هو زيرو، واشتقاق د اكس او كاري هو جوج اكس، ياك هنا جوج اكس وهنا الفوق عندي غير اكس. غنوض غنضرب في جوج وغنقسم على جوج بحال اللي ما درت والو، يعني الاشتقاق ديال هذا راه هو هذا الفوقاني. وعندنا واحد القاعده، الا كانت عندنا اف بريم على اف، يعني هاد اف هادي والفوق ديالها كاين الاشتقاق، راه الاصليه ديالهم هو الين اف، هي هذه اللي عندي هنا. الاشتقاق ديال هذا راه هو جوج اكس، دونك الاصليه ديال هذا راه هو الين واحد زائد اكس او كاري، يعني اي 2 غتساوي اكس في ارك طونجونت اكس من 0 ل 1 ناقص واحد على جوج، هاد واحد على جوج نخليها ياك، وعندنا الاصليه قلنا ديال هذا هو الين واحد زائد اكس او كاري، وندير لي بور من 0 ل 1. دابا غادي نبدا نعوض اي 2 قلنا كنعوضوا بواحد هو الاولاني، عاد كنديروا الناقص ونعوضوا بزيرو. واحد اكس غنعوضها بواحد هي واحد، ارك طونجونت واحد، ارك طونجونت واحد ناقص. دابا غادي نعوضوا بالزيرو، اكس غنعوضها بزيرو اللي هي زيرو، زيرو في ارك طونجونت اللي هي زيرو. ندوزو الجهه الاخرى، ناقص واحد على جوج نحط هذا ونبدا عاوتاني نعوض. غنعوض بواحد، اكس كنعوضها بواحد، الين ديال واحد زائد واحد او كاري هي الين جوج ناقص، ونعوض دابا اكس بزيرو اللي هي هنا غتعطينا زيرو، دونك غتعطينا الين واحد. عندنا هنا الارك طونجونس ديال واحد هو بي سور 4، بي على 4 ياك، والالين د واحد عارفينها اللي هي زيرو، دونك اي شحال تولي تساوي لينا؟ ها هي اي غتولي تساوي الارك طونجونت ديال واحد هي بي على 4 ناقص واحد على جوج الين جوج.